السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في عقارات الفيلالي، تجيب لكم عروض عقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. كما نقدم لكم واحد الشقة سفلية بالمحل التجاري كما تلاحظوا معايا. الثمن ديال هذه الشقة 45 مليون بالمحل التجاري وقابل للنقاش. بالنسبة لمدينة مكناس، جهة التولال، مساحة ديال 100 متر. عطيناكم جميع المعلومات بالنسبة للثمن والمساحة والموقع. ما تنساوناش بالاشتراك والدعم العقارات الفيلالي بالضغط على زر الاشتراك وبالضغط على زر الجرس باش توصلوا جميع العروض العقارية في مختلف احياء مدينة مكناس. كما تلاحظوا معايا، هذه هي الشقة السفليه، هذا هو المحل التجاري. والشقه السفليه تتكون من ثلاثة الغرف، صالون، مطبخ وحمام، زائد محل تجاري. تبعوا معايا الفيديو حتى النهايه، خليونا تعليق، اعجاب. هذا هو المدخل الرئيسي ديال الشقة السفليه. وبالنسبة للطابق الاول حتى هو راه مازال متوفر، اللي الثمن ديالو 48 مليون وقابل للنقاش، والطابق الثاني 47 مليون وقابل للنقاش. عطيناكم جميع المعلومات. مساحة ديال الطابق الاول 110 متر، بالنسبة للشقه السفليه 100 متر بالمحل التجاري. هادو هما الدروج ديال المنزل كما تلاحظوا معايا. بوحدك في الطابق تاخذ شقه بالمحل التجاري بالثمن ديال 45 مليون وقابل للنقاش، موقع تجزئة التلال، مدينة مكناس، قريب لكم جميع المرافق بالنسبة للمدارس خصوصية عمومية. تجزئة حي اللي باقي جديد كما تلاحظوا معايا مباشرة. هذا هو الصالون، faux plafond بالجبس بهاد الزخرفة كما تلاحظوا معايا، بالجبس ب les spots ديالها. الصباغة كاملين تستعمل الشقة بلاتينية، الأرضية من زليج على شكل رخام، الريدوات électriques، شراجم الالومنيوم. هذا هو الصالون الاول، فروق لنا بهذا المربع كما تلاحظوا معايا، وعندنا l'installation ديال التلفازه. هذا هو الصالون، عندنا هذا ال couloir، عندنا لافابو، عندنا الحمام جهة تحت الدروج، طواليط بلديه بالبعد ديالها الومنيوم، وعندنا لافابو، وعندنا المطبخ اللي فيه les placards تحت الفوق من ناحية ال MDF. الزليج كما تلاحظوا معايا طالع حتى السقف، faux plafond بالجبس. عندنا البلاصة ديال ال chauffe-eau، عندنا جفنا inox، عندنا البلاصة ديال المصبانه. وتتمتاز هاد الشقة السفليه ب la cour اللي فيها حتى هي l'installation ديال ماكينة الصابون. تتكون هاد الشقة من ثلاثة الغرف، صالون، مطبخ وحمام، زائد محل تجاري، بالثمن ديال 45 مليون وقابل للنقاش، تجزئة التلال، مدينة مكناس. وكاين عروض اخرى في مختلف احياء مدينة مكناس، جميع العروض عقارية. ما عليكم تواصلوا معنا على الرقم الداير على الشاشة ونمدوكم جميع المعلومات. هذا الغرفة رقم 1. هذه la cour تتمتاز بهذه الغرفة رقم 1. صورنا لكم منين دخلنا. هذا هو المدخل ديال الشقة، عندنا المدخل ديال المنزل هو هذا، عندنا المدخل ديال الشقة، عندنا المطبخ، الصالون، عندنا لافابو، وعندنا طواليت بلدية. عندنا الغرفة رقم 2، هذه الغرفة رقم 2. عندنا المحل التجاري اللي صورنا لكم من برا، هو هذا المحل. عندنا الباب ديالو من الالومنيوم، تيخرجك direct للشقه ديالك، فيه 5 متر على 3، 15 متر. عندنا الحمام فيه طواليط بلديه، فيه رشاش، لافابو، الزليج طالع حتى السقف، باب من الالومنيوم. وعندنا الغرفة رقم 3، finition معاصرة كما تلاحظوا معايا. والثمن راه جد مناسب، الثمن ديال 45 مليون تاخذ محل تجاري زائد شقة بالثمن ديال 45 مليون، finition معاصرة وموقع ممتاز. تاخذ 3 الغرف، صالون، مطبخ، حمام، زائد محل تجاري بالثمن ديال 45 مليون، مساحة ديال 100 متر. اي معلومة استفسار ما عليكم تواصلوا معنا، الرقم الدار على الشاشة. واللي عجبو هذا العقار ما عليه يتواصل معنا، وان شاء الله نديروا معاه زيارة لعين المكان. كما تلاحظوا معايا، هذا هو المدخل الرئيسي ديال الشقة. عندنا المطبخ، عندنا الصالون، عندنا المحل التجاري، عندنا حمام، عندنا الغرفة رقم 3 تتوفر على بلاكار، عندنا الغرفة رقم 2، أصغر غرفة هي هذه رقم 2، وعندنا الغرفة رقم 1 حتى بمساحة كبيرة وتتمتاز ب la cour. أي معلومة وأي استفسار ما عليكم تتواصلوا معنا، الرقم الظاهر على الشاشة. ما تنساوناش بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر الجرس باش توصلوا جميع العروض العقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. نشكر جميع المتتبعين ديالنا داخل المغرب وخارج المغرب، والسلام عليكم، إلى عرض آخر وشقة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.